Bonsoir les filles، السلام عليكم بنات بلادي الشابات العاقلات الزينات. بصح خسارة عليكم، ما بغيتوش تقولوا لي بلي خرجت نجمة صاعدة واسمها بيما، شابة بيما. البارح زعما بغيت نتموسق مع راسي، قلت ندخل الراي ندير الراي شوية، توحشت l'Algérie، نسمع الاغاني تاع الراي الشابين، نشوف النجوم الصاعدة، وانا نتلاقى بالشابة نسرين، شابة بيما، قالت لك كروفيطا كحلة. باغي نسقسيك اختي، عندك مراية ولا ما عندكش؟ شتي روحك مليح في المراية؟ الا ما عندكش تسلفي عند الجيران، c'est pas grave، ماشي مشكل، ما فيها عيب. سميتي روحك بيما، تعرفي كون يسمع بك مول البيما ولا؟ بصح انا بغيت نفهم علاش سميتي روحك بيما، زعما كيفاش بيما؟ بيما la marque تقصدي ولا تقصدي la forme تاع البيما؟ الى la forme تاع البيما نقدروا نلقاو ليك الحل، mais la marque il faut beaucoup ma chérie la marque. قالت لك اسيدي كروفيطا كحلة، تسمى انا merlan تيا كروفيطا كحلة. J'adore les crevettes، j'aime bien les crevettes. كون كليتي les crevettes بكري من كنتي صغيرة، ما تهضريش عليهم وانتي كبيرة. ما حشمتيش يا اختي؟ ما عرقتي؟ ما راكي sûre بلي انتي algérienne؟ يعني sûre؟ قلبتي مليح في l'état civil، في les consulats تاع les pays africains اللي كاينين في البلاد؟ ما تكوني غير من زيمبابوي ولا من غانا ولا، محال واش انت جزائرية اختي. سمحي لنا، ولا انت جزائرية ما نتشرفوش بك، pardon. تعايري في صباح تقولي لها هاد la peau ديريها من العام العام، زعما كي انتي كي صباح، زعما غير بغيت نقول لك زعما هذيك la peau اللي عندك تيا ديرها هي من عام العام، ولا نديروها حنايا باش نبغوا نبرونزو باش نديرو كيما انتي. هذيك ماشي la peau اللي عندك، هذاك تزنجير، خاصك 3 jours ولا 4 jours هو مبلعين عليك في الحمام غير في السخون، عاد باه يجو يكيسوك باه تبان لك la peau. قلت لك la peau بيونسي نتيا، la peau تاعك dorée ب les paillettes تلمع. ما حشمتي ما عرقتي؟ ما سميتي روحك شابه ضفداعه، شابه بركه، شابه مستنقع، هاد les prénoms يجو معاك. ها شتي روحك كي دايرة ولا لا؟ سبحان من صور، يا ربي ماناش نعيبوا على خلق الله. عندك غير راس لاصق في الكور، الركبة كاع ما تسعيهاش. La chirurgie esthétique ما تنفعش معاك، خاصك نجار، خاصك menuiserie، سيمانه ولا شهر هو غير ينحت باه يديفورمي، ما يقدرلكش la taille. شتي روحك ولا؟ طيب داعة يا عزرينك. قالت لك بيما، ça veut dire quoi؟ دوختني بيما، تما كيم كارداشيان لاكوست وهيفا نايك. العروبيات كي تي كي ديك صباح كي دخلت اليوتيوب نشوف، خلعت خلعت تصدمت. ميني الحورية قدوره وحده دايرة هكا في السناب شات، ما صابت ما تقول، دير هاك دير هاك، الاخرى طيح، وهذيك تقول لهم تلبسوا تريكو تاع 200 mille، وانتي شكي لابسه جيبا خضرا تاع les bébés و les gants خضرين تاع حرارة وجيبا foulard وال collant مخطط بقرص قزح، وحاسبه روحك مرا. وقالت لك فنانة تهضر على الفن. شو من الفن بنتي؟ شو من الفن؟ فن راح مع حسني وراح مع خيره. من اعتزلت خيره؟ ديروا رايكم. ها قالت لك الفن. مش كل شي بيلمع ذهبا ابدا ابدا، ولا كل من غنى طربا. المغنى يا أهل المغنى صاير عجبا، في مغنى ما له معنى ولا في أدبا. هذه اللي أداء لكم الزبالة à la poubelle. ثم خاصك منين خرجتي؟ منين؟ واش من زيكو طلعك؟ طومبا طومبا من هادوك المسخين les anciens. خالتي j'adore les crevettes، تمرغي في الفراش تقولي j'adore les crevettes. حي عليا، ما عندكش la famille اختي؟ عندك لي نصحك، ما عندك la famille، ما عندكش غير حبيبه هكا قريبه تقدر دير فيك اجر. للياتك هنا راهم عندهم الملاير هنايا تشوفيهم، قاوريات راهم ياسلموا يلبسوا الحجاب ويدخلوا ديال الاسلام. انتي مازلتي تهضري على الكروفات، كروفيتا كحلة، خريه كحلة، حاجة السامعين. Oui حنا بنات les Algériennes، حنا الجزائريات ماشي بحال هكا حنونتي. لا لا عمري، حنا مأصلات وعندنا les limites وعندنا les principes، malgré قباحات بصح عندنا les limites، معروفين بشعب قوي الحمد لله. السمعة تاعنا باقية نقية. نتوما منين خرجتوا؟ منين خرجتوا؟ الله يسترنا يا ربي، تفو عليكم. Bisous بنات بلادي الحرات المأصلات.